السلام عليكم، انا ياسمين. النهارده بقى هنعمل وصفه لذيذه جدا جدا، ومعايا اي قطعه لحمه انت بتحبيها. اي قطعه لحمه بتحبيها تنفع جدا في الوصفه دي. انا النهارده هعمل فته، ومعايا كده ماسورتين حلوين كده يرموا العظم، فتحفه. عندي بقى قوطه وبصل وجزر، عندي هنا ورق روله وحبهان ومستكه، فلفل اسود وملح. بصي يعني هي مش محتاجه اي حاجه، كل ده بيتحط على النار مع شوية مية وبيطلع لي احلى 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 شوربة للحمة بتاعتي. والمواسير بجد، المواسير يا جدعان بتبقى حلوة قوي. هنا حطيت حتة سمنة، وكان في كده حتة ليا كده، رحت حطاها مع السمنة. وحط اللحمة كده اشوحها، اديها تشويحة كده بسرعة بسرعة علشان تبقى متحمرة كده وحلوة ولونها حلو. وبعد ما نضيف المية هتبقى جميلة قوي. هنا بقى قلبتها على الوش التاني بعد 4 دقايق، قلبتها على الناحية التانية من اللحمة علشان تاخد برضو لون حلو قوي. هنسيبها كده تتشوح شوية شوية كده حلوين لحد ما تاخد لون. هو اللون مش عارفة، مش ظاهر لكم في الكاميرا، بس هي خدت لون حلو مني. هنا بقى احط التوابل اللي قلت لكم عليها، اللي هي ملح وفلفل اسود، ورق لورا، وحبهان ومستكة. المستكة دي تحفة يا جدعان، تحفة تحفة بجد والله. وهنا هحط بقى الطماطم والجزر والبصل. هشوح بقى المنكهات دي مع اللحمة كويس كده لحد ما ريحة التوابل تطلع كده ويبقى ريحتها لذيذة. وبعد كده بقى هنزل عليهم بمية سخنة مغلية علشان تبدأ ان هي تستوي معايا بسرعة، ما تاخدش وقت. فحطوا مية سخنة تبقى احسن كتير. اول ما احط المية بقى كده هاديها تقليبة. بعد كده هنزل بقى بالمواسير بتاعتي القمر الخطيرة اللي هتخلي الشوربة دسمة جدا وحلوة قوي قوي. المواسير بتودي حرفيا الشوربة في حتة تانية بجد، فحطوها تبقى تحفة. دلوقتي انا قفلتها بقى وهسيبها حبة تستوي. استوت وبقت خطيرة وخطيرة، كانت بجد بجد خطيرة. بصوا بقى الدسمة طالعة على الوش كده وكانت تحفة. هنعمل بقى شوية رز للفتة القمر. مش محتاجة اي حاجة غير رز وشوربة وشوية سمنة كده حلوين بقى في اللزاز منه، عشان بقى الدسامة بقى، ودي فتة مصري بقى. وشوية ملح وشوية فلفل اسود بس كده، وهكمل الباقي بمية. هنا كنت شوحت الرز بس ما تصورش للأسف، فحطيت السمنة وبعد كده الرز وشوحته، وبعد كده حطيت الملح والفلفل الاسود. حابة ان انتي تحطي مرقة حطي، حابة تحطي اي حاجة حطي. انا دي طريقتي وانا بحبه كده، بيبقى لذيذ وخفيف وطعمه غني كده، والسمنة البلدي بتوديه في حتة تانية بجد. فلازم يعني كتري كتري سمنة بلدي. وايه، وهنحط دلوقتي المية بقى، نظبط المعيار بتاع المية بتاع الرز. انا مش بعمل بكوبايه وكده، انا بعمل بالنظر. ايام ستي وستي كانوا يقولوا لنا عقله بعد الرز، عقله ميه بعد الرز. فطلع مفلفل وتحفه وخطير خطير خطير والله العظيم، كان حلو قوي. هنعمل بقى حبه صلصه كده في اللذيذ منه، حبه صلصه قمر كده. حله سخنه على النار، وهنزل فيهم بمعلقه سمنه كبيره محترمه كده، عليهم معلقه توم. هفضل اشوح التوم كده لحد ما يحمر شويه، يعني يبقى لونه ذهبي. وهنزل عليهم بفنجان من الخل يعمل تش كده. بجد حبة صلصة والله العظيم بيخلوا الفتة في حتة تانية. ما بصوا يعني ايه، ما فيهاش افتكاسة، هي ما فيهاش افتكاسة. هي دي مقادير عشان تطلع لك حبة فتة حلوين يعني من الاخر. نزلت عليهم بمعلقتين معجون الطماطم، بعد كده نزلت عليهم بعصير طماطم. وهنا بقى التوابل: ملح، فلفل اسود، حبة كمون كده على الرايق. بس كده دي التوابل. عايزة تحطي مرقة حطي، عايزة تحطي كزبرة براحتك، اي حاجة براحتك. هنا حطيت نص معلقة توم باودر يعزز كده طعم التوم، لان انا بحب طعم التوم جدا الصراحة. فحطيت نص معلقة كده بس صغيرة. وبس. هنا بقى الصلصة بتاعتي القمر اتسبكت، السمنة كده طلعت على وش، اعرفي ان الصلصة خلاص بقت جاهزة. هي كده خلاص بقت جاهزة معايا. هشيلها بقى ونيجي نحمص رغيفين عيش كده حلوين، الكمية اللي انت عايزاها. هنا كنت بقطع العيش بقى براحتك، عايزة تحمصيهم في الفرن تمام، مش هيقولك لا. عايز تحمصيهم على النار تمام، مش هيقولك لا برضو. ايا كان انا بحمصهم بالطريقتين. بحط كده معلقة سمنة كبيرة علشان تبقى لذيذة كده وحلو، العيش يبقى ليه طعم. هنا بقى هبدأ ارص الطبق بتاعي. حطيت العيش، بعد كده حطيت عليهم معلقتين صلصة كده علشان اخلي العيش يبقى طري، ما احطش شوربة كتير ويبقى، فاهمين انتوا الاحساس ده. هنا بس حطيت الرز وعليهم كبشة شوربة، كبشة واحدة بس.
بعد كده بقى حطيت الصلصة القمر الخطيرة اللي الفتة من غيرها ما تبقاش اسمها فتة، هي لازم الصلصة الحلوة دي. حطيت بقى اللحمة الدايبة التحفة الخطيرة اللي كانت والله بتدوب بتدوب بتدوب. اي قطعية عندك انت اعمليها براحتك، والمواسير بقى كانت في حتة تانية خالص خالص خالص. دلوقتي دي الفتة خلصتها، جربوها وهستنى رأيكم فيها لان هي والله كانت جميلة قوي قوي. وهشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.